اعزائي اهلا بيكم في حلقه جديده. حلقه النهارده بقى تاريخيه بجد. حلقه النهارده عن مباراه من اقوى مباريات نص نهائي كاس العالم قطر 2022 ما بين المنتخب الفرنسي والمنتخب المغربي. المنتخب المغربي اول منتخب عربي افريقي يوصل لنص نهائي كاس العالم، يعني بصراحه هو انجاز للتاريخ. ماتش بصراحه كان فيه احداث كتيره جدا وفي نفس الوقت كان فيه اخطاء غريبه من المدرب، بس المنتخب المغربي عمل ماتش عالمي بجد. طبعا المدرب الاسطوري وليد الركراكي طول البطوله بيلعب بتشكيل واحد اللي هو 4-3-3. في الماتش ده بالذات لعب 5-4-1، يعني غير التشكيل وده الاسباب كلنا عارفينها، الاصابات بتاعه المدافعين. ومن هنا فعلا دي كانت اول غلطه بجد لوليد الركراكي في البطوله، يعني بصراحه هو برده حاجه لا يحتسب عليها لان كان في اصابات في المدافعين بالجمله. وبصراحه يعني مع اول جون صحح التشكيل تاني ولعب ب 4-3-3. وطبعا عندك على الجانب الثاني منتخب فرنسا نازل بالقوه الضاربه كلها، سواء جريزمان او مبابي او جيرو او عثمان ديمبلي، نازل بكل النجوم. بس يعني على قد النجوم دي كلها المنتخب المغربي كان عامل مباراه عالميه بجد. ما اعتقدش ان في اي عربي او مغربي او حتى افريقي هيقدر ينسى الماتش ده بالذات، رغم ان قائد الفرقه رومان سايس اتصاب وبرده كمان قلب الدفاع نايف اكرد. لك ان تتخيل ان اثنين قلوب الدفاع بتوعك يتصابوا في ماتش نص نهائي. ده منتخب هو اقوى منتخب في البطوله، يعني بصراحه شابوه جدا للمنتخب المغربي. وتعالى كده برده اقول لك على شويه احصائيات تثبت لك الكلام اللي انا بقوله لك بالظبط. يعني لو جيت تبص كده على التسديدات بشكل عام هتلاقي منتخب فرنسا شايط 14 كوره، المنتخب المغربي شايط 13 كوره، منهم بالظبط 3 تسديدات على المرمى لمنتخب فرنسا عرف يجيب منها جونين، وبرده 3 تسديدات بالظبط على المرمى المنتخب المغرب للاسف ما سجلش فيهم. ولو جيت بقى تبص كده على نسبه الاستحواذ طول الماتش هتلاقيها 62% لمنتخب المغرب مقابل 38% للمنتخب اللي وصل نهائي كاس العالم. يعني بصراحه شابوه جدا المنتخب المغرب، قدمتم بطوله للتاريخ، شرفتوا كل العرب وكل الافارقه وشرفتوا بصراحه كمان العالم كله. فانا بقى تعالى كده نشوف اللي حصل في الماتش تاني مع بعض، عشان ده زي ما قلت لك فيديو للتاريخ بجد. فانا بقى تعالى كده نخش الفيديو سريعا. بس طبعا بقى اللي قلت لي مش تعمل لايك، يعني عايزك تنزل دلوقتي حالا تكسر لي زر لايك في السريع. طبعا بقى لو مش عامل اشتراك تعمل اشتراك حالا، ما تنساش تفعل زر الجرس عشان يوصلك اي فيديو جديد. يلا بينا. يلا يا عم تعال نشوف المغرب وفرنسا نصف نهائي كأس العالم. المنتخب المغربي قدام المنتخب الفرنسي، قطر 2022 كأس العالم. بجد يعني عملوا ماتش للتاريخ. المنتخب المغربي عملوا بطولة للتاريخ لا تنسى بصراحة. طبعا يا جماعة فيديو عالمي يعني من قناة RE10، بصراحة بيعملوا فيديوهات عالمية بجد. هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في الديسكريبشن. خليل بلوشي بص طبعا ثنائية تاريخية، كيليان امبابي حكيمي، كيليان امبابي واشرف حكيمي، ثنائية المنتخب باريس. ست الاحتفال والتشكيل ونصير مزراوي، بوفال، الاحسن المراوغين في بطولة كأس العالم، وياسين بونو. ان شاء الله برضه يا جماعه اعمل لكم حلقه للتاريخ كده عن اقوى نهائي حصل في تاريخ كأس العالم وتاريخ النهائيات كلها. فرنسا والارجنتين 3-3 وضربات جزاء، كان ماتش بجد مش قادر. طبعا استاد البيت. دخلت بقى على الفيديو لايك سبسكرايب شير روح عليا عشان ان شاء الله تشوف فيديوهات عالميه بجد. وليد بجد. غانم سايس للاسف اتصاب في ماتش مهم جدا. المنتخب الفرنسي برضه زي ما قلت لك بالقوه الضاربه، ديشام ويسعى بكل تأكيد لأن يتوج باللقب للمرة الثالثة في تاريخه. المغرب اليوم بخيارات المدرب وليد الركراكي يبدأ. يا جماعة كانوا عاملين تنظيم قطر للتاريخ. بص التشكيل اهو، ده اللي بكلمك فيه. هنالك بعض التغييرات الحاضرة على أسلوب اللعب الذي يطبقه وليد في مباراة اليوم. ده اللي أنا قلته بجد، إنك تلعب ب5-4-1 تغير طريقه لعبك. انت بتلعب بطوله ب4-3-3، انك تغير طريقه لعبك في ماتش نص نهائي فدي كانت كارثه. اي نعم عارفين ان الغيابات لها تاثير، بس لا يعني مهما يكن. دي كره الجون الاول. بص
ياسين بونو هنا غلط غلطه غريبه. ياسين بونو طلع فانا اطلع اخوفه. وقفت ليه بجد يا ياسين يعني؟ بس الحمد لله بجد. كان انا يعني دي كانت غلطه. ياسين بونو لا انت طلعت، فانت تطلع تكمل تخوف اصلا سيو هرنانديز. انت ليك الافضليه بتلعب بايدك، اطلع تاني روح جامد. انت ليك الافضليه، ممكن تلعب الكره بالبوكس على طول بايدك، كره على الهوا، ليك الافضليه طبعا. لكن تخيل ان سيو هرنانديز يرفع رجليه لفوق ويحط الكوره بالطريقه ديت، فلا. عز الدين يا عز الدين، جوهرة كأس العالم، جوهرة كأس العالم. بس هوجو لوريس حكيمي، اشرف حكيمي، بوفال حكيمي. لو وقفت يا حكيمي يا زياش. الكرة تحولت إلى خارج أرضية الملعب، وصلت إلى ركلة مرمى. عند تحدث عن المنتخب جيرو. بص جيرو الكرة دي جت في العارضة، بس الحمد لله يعني، الحمد لله يا جيرو. الهداف التاريخي جيرو عرضية من حكيم داخل منطقة الجزاء. رومين سايس. نعم بس طبعا رومان سايس خرج لانه مصاب، بيلعب وهو مصاب اصلا من ماتش البرتغال. سيدخل سليم أمل وسيعود المنتخب المغربي إلى الوضعية التي اعتدنا عليها. بس من هنا بالظبط بدأ يلعب لعبه منتخب المغرب. يا اشرف يا داري ولا اليمك. منتخب فرنسا برضه ضيع تصدق. هذا البني آدم يصنع من المستحيل. عن الانطلاقة جريزمان. طبعا اليمك بصراحة من المدافعين اللي أبهروني فعلا في البطولة. خارج أرضية الملعب، إلى خارج أرضية الملعب لو بدخل منطقة الجزاء. دي كرة اليمك. لا كان جون دي يا جدعان. يا لهوي يا جدعان، دي لو كان جون دي بجد كان هيبقى احسن جون في البطولة، احسن من ريتشارلسون، وكانت هتقلب مجريات الماتش خالص. ودي برضو بتاع في كرة عز الدين برضو هتيجي. بس الضغط بتاع المنتخب المغربي، الضغط طالت الكرة على سليم أملاح وتحولت إلى خارج. الشوط الاول خلص 1-0. وصلت إلى ركلة مرمى. كيليان امبابي غريب بجد يا جدعان. مشاهدينا الكرام، متابعي قنوات الكأس أينما كنتم، مرحبا بكم وعودة مجددة تجمعني وإياكم إلى بداية أحداث شوط المباراة الثاني من مواجهة المنتخب المغربي أمام منتخب فرنسا. شوط أول جيد ما بين الطرفين، انتهى بتقدم المنتخب الفرنسي لا شيء جاء عن طريق اللاعب رسالة مستمرة وقائمة وتسديد ملعوبة أمامية الآن خطيرة. بص هنا أشرف حكيمي وكيليان امبابي. طبعا على فكرة هنا أشرف حكيمي لاخم كيليان امبابي جامد. طبعا خروج موفق جدا لياسين. أشرف بص مرابط التاكلينج والبلوك، بص مرابط والتاكلينج والبلوك، الروح والجرينتا مفيهاش حاجة. تشامب بتعترض على ايه؟ بتعترض على ايه؟ في صخرة، في روح، في جرينتا، في غول في نص الملعب. الله اكبر عليه بجد. دي الكورة دي، بص الكورة دي كانت غريبة يا جدعان. المس يا نصيري، المس. دي اللي كانت غريبة قوي. لا حرام يا كوناتيه، دي كورة جون دي. ابراهيم كوناتيه وناحي عز الدين. عز يا لهوي يا جدعان، كور غريبة بجد. كورة تحسها كانت معندة. فرنسا تحت الحصار كانت معندة يا حكيمي، كانت معندة يا اشرف. كورة كانت معندة المنتخب المغربي فعلا. اوفسايد يعني. بوفال، لك ان تتخيل
كرة فردي جريزمان هو اللي بيرجع يدافع. لو كانت عدت لك يا زكريا. امبابي. اليمك يا جدعان وحش بجد. اليمك وحش. فوفانا. الكرة دي حمد الله ما صوتش ليه؟ بص حمد الله ما صوتش. لا يا حمد الله، لا يا حمد الله بصراحة تعبتني يا حمد الله. انت بصراحة جبت لي شلل يا حمد الله. لا هو يا حمد الله الكرة دي يا حمد الله كرة 1-1 يا حمد الله. بص ده اللي غريب ده اللي غريب. جون غريب قوي بصراحة. جون غريب يا جدعان. جون غريب قوي بصراحة. هي الكرة ماشية بالحب، ماشية تخبط راحت للواد قدام الجون فاضي. بص الكرة خبطت اصلا، حكت كان فيها حظ بطريقة مش طبيعية بجد يعني. طبعا ده تقريبا ده اشهر مشجع لفرنسا، بس عادي يعني صباح الفل. شكرا لأسود الأطلس على كل الفرح الذي عشناه، على كل الأحلام. ما تعيطوش يا جماعه بجد، كانوا عملنا بطوله للتاريخ يعني. بطوله للتاريخ. زكريا. يا زكريا. دي كرة عز الدين. يا عز الدين والله المنتخب ضايع كتير يا جدعان. والله المنتخب ضايع كتير. دي عز الدين. بص دي برضه. بص دي خرجت ازاي؟ دي ما دخلتش ازاي؟ دي كانت غريبة قوي بجد. كان في نحس مش طبيعي. حرام دي يا عز الدين. يا عز الدين. خلص الماتش بس فيديو بجد، فيديو عالمي، فيديو للتاريخ. شكرا RE10 بجد يعني. بيعملوا فيديوهات عالميه بجد. المنتخب المغربي بيعملوا فيديوهات عالميه بجد في العموم. شكرا لمنتخب المغرب، شرفتونا بجد، شرفتوا كل الناس، شرفتوا العالم كله بصراحه. عملتوا بطوله للتاريخ. بس بقى خلص الفيديو. السلام عليكم. بس بقى كده الحلقه خلصت. لو الفيديو عجبك طبعا ما تنساش تعمل لايك وتشترك في زر الجرس. اشوفك اي فيديو جديد واشوفكم الحلقه الجايه. السلام عليكم.